ملخص الجولة الأولى من البطولة التونسية المحترفة. هذا الملخص باش يكون شامل كامل جميع المباريات اللي تلعبت في الجولة ذي. الجولة الأولى ما بين المنستير وحمام سوسة، انتهت المباراة بنتيجة 0-0 في مباراة مملة جدا ما كانتش تستحق أصلا أن تتبث وتتعدى. المباراة الثانية ما بين ساقية الدير والعمران انتهت بنتيجة 2-0، مباراة ممتعة جدا، مباراة بالرسمي رينا فيها ساقية الدير اللي تعرف تلعب بالرسمي، سجلهم العلوي والعمري في الدقيقة الأولى والدقيقة الخامسة. انتهت المباراة، نتعداو direct المباراة الثانية ما بين الملعب التونسي ونادي الصفاقسي، مباراة ممتعة جدا، سجل الطرابلسي في 36 هدف الأول لنادي الصفاقسي، وبعدها يتم التعديل من قبل الملعب التونسي من ريابي في الدقيقة واحد ستة وسبعة اثنين واحد ثلاثة وسبعين سامحوني. من بعدها مباراة البنزرت يوم الأحد لعبت وانتهت بنتيجة 1-0، مباراة مملة جدا، مباراة حرفيا صدقني كي نحكي لك مباراة ما كانتش تستاهل أني تتعدى في الوطنية، راني بالرسمي نحكي لك ما تتعداش في الوطنية. ومن بعدها جرجيس تنتصر على الأولمبيك بيجا بهدف من حمدي العبيدي اللي سجله حمدي العبيدي اللي كان لاعب النادي الافريقي السابق. ان شاء الله يغير ال forme نتاعو، ان شاء الله يرجع كما كان بالرسمي joueur محلاه على الاخر، اما الجوبير ومخه والعقلية نتاعو مضروبة على الاخر. وتو نمشيو لافضل مباراة في الجولة بالرسمي، مباراة تاريخية ما بين الترجي الرياضي التونسي والنجم الساحلي، مباراة للتاريخ بالرسمي 3-2، مباراة rythme قوي، مدربين مش normal. الهدف الاول لنجم الترجي كان من اللاعب اللي انتدبوا في الصيف، انتدبوا سنة من سويسرا ما نعرفش عليه، بالرسمي مباراة مش normal. ترجع النجم الساحلي في بداية الشوط الثاني بتغييرات وكذا يعدلوا النتيجة. مباراة بالرسمي النجم الساحلي بالريمونتادا للتاريخ، بالرسمي مباراة تقتل. اما برجولين الماتش ما وفاش بالطريقة اللي حبيتها انا، ما يسالش بالرسمي l'Étoile يضرب يمين يسار ويعمل ريمونتادا، راهو ماتش بالرسمي كي نحكي لك اللي ضيعوا برجولي ضيع برشا، و directement في غلطه من صبري بن حسن الترجي تعدل النتيجة 2-2. راهو ماتش ال rythme نتاعو راهو ماهوش rythme نتاع بطوله تونسية، من لا ماتش. اما الاغلاط نتاع l'Étoile قتلت الطرح، والله كانت تستحق الانتصار l'Étoile بالرجوليه بالرايين. اما غلطه صبري بن حسن برجولية راهي غلطه بالرسمي مش normal. يعني تو انت في الدقيقة هذيك معدل لاباس عليك ما يسالش، عدلت احسن من انك تخسر، تجي تلعب كيكة كورة. اما ربي يهديه، ربي يهديه برجولية، ربي يهديه. نتعداو directement ماتش. يا سيدي باش نحكيو على الجاي. فهم امي الوطنية المعاقه هذه، يعني باش نبدا بالرسمي تو انا انسان عندي تلفزه مانيش باش نجم نخلق امها انا هالوطنيه اللي خالق الهاني من ثاني تعدوا لي فيها في الماتش الثاني. عندي ماتش الافريقي والترجي، شنو امه الصعيب باش نمشي انا تعديها لي الوطنية في ال HD ولا السخط على روس ام اللي شادها الوطنية. ارحم امي ما هي موجودة الوطنية، عدي الماتش فيها بالرسمي راهو خرجوني من ملة محمد. كي تخلقوا لي ام واحدة HD ولا هاج سخط على روسكم، انا شني غلطي؟ تو الضوء قصيتوه، راهو مقصوص الضوء في الولاية اللي نسكن فيها انا، مقصوص الضوء يجي نص ساعة ولا ما نعرفش قداش من ماتش ما يسالش. رجعوني انا نستعمل في الراديو بعد 85 الف سنة من التطور الدنيا المعاقه، يزيد يقصوا عليك ال connexion، يزيد الماتش يعدهولك في ال HD ولا هاج سخط على روسكم. شنو غلطة امي؟ نارا عملوها 80 ماتش، ومش كان عندي نار برشا كي ندخل حتى الانترنت فيسبوك نلقاهم مش منجمين يلقاو الماتش. ارحم امنا هالوطنيه المعاقه، اكثر زوج جمعيات يتبعوا فيها في العالم تجيب لي تعدي لي البنزرتي ومانيش ما نعرفش عارف انا l'équipe اللي معاها والوطن والفريق تمشي تعدي لي في ال HD ولا هاج سخط على راسك، ماك عداه في القناة اللي يعرفوها الناس الكل. ما انا نعرفوا قناة ارحموا ام الحمد لله ربحنا باهي 1-0 ما الحمد لله اما يا يرحم امي راني دخلت الويفي بالع الويفي قاس 55 جيجا تقصوا في جرة الايكيبات المعاقه والدولة المعاقه نتاع زحي، باش انا تجي امك تسيب عليا الماتش تعديولي في ال HD والضوء يتقص كان في وقت ماتش الافريقيا امس ماتش صفاقس ما تقص حتى ما تقص اصلا. يرحموا امنا رانا شعب رانا عباد ربي بالرسمي، فكوا على امنا ولا سيبوها ما عادش تعدوا اصلا الماتشوات، خلينا نمشوا ندبروا روسنا نحن. تقول لي انت ثم ناس تعرف هاني ما نعرفش انا شنو غلطي، انا متابع النادي الافريقي نحب النادي الافريقي، تجي انت تعدي لي امها في الخلاء المخلي وال connexion طايحة والويفي بالع والضوء مقصوص، منين انا نتبع الافريقي؟ منين نمشي الرادس انا نجي الخلاء ونمشي نركب في كار وسخط على راسك ونستكي وهم ازرق ومش في رادس حتى الماتش في المتلوي ولا في سخط على روسك. ارحمونا ارحموا العباد يا bro، سيب والديا سيبونا يا bro، عدي الماتش في الوطنية اللي التوانسة الكل تعرفها موجودة في التلفزيون، جيت تعدي لي في الهاج دي والهاج في والهاج كا، منين نخلقها لك انا؟ نقعد انا حال فمي نتفرج على ماتش ما نعرفوش ونتفرج على البنزرتي وسخط على راسك. برينا بالرسمي بحكاية راهي باش تسبب راهي باش تخرجونا من الملة، رحمونا ولا سيبوا امنا. شنو هي غلطه انسان يجي يتبع l'équipe اللي يحب عليها، يجي يلقى لي يعدي لي شطر التوانسة يحبوها الافريقي، شطر التوانسة يحبوا الترجي. وقت اللي انت ماتشات الترجي راهو عملناه ما فماش ماتش، انا نحكوها بالفرشه، فماش ماتش للترجي ما تعديش في الوطنية العادية المعروفة، الناس كلنا نعرفوها، كلهم تعدوا في الوطنية. مستحيل فما ماتش تعدى في وطنية غير الوطنيات المعروفين. ماتشات الافريقي تلعب ضد المونستير، تلعب ضد l'Étoile، تلعب ضد ليكيبات الكبار، كله عادي يمشي تلقوا طيشوها لك، ومرات ما يعدوهاش من الاساس. او مباراة تبع الراديو يا bro، انا ما عنديش connexion، سبحان الله بالع. انا تجي انت تمنيك على امي وتجي تعديها لي في ال HD ولا هاج السخطه اللي حالينها. ارحمونا ارحموا، عدي الماتش تاع ليكيبات الكبار في الوطنية الاساسية، الوطنيات الاخرين عدي فيها ليكيبات الاقل شعبية. بالرسمي راكم ناس مرضى. l'Étoile، صفاقس، الافريقي والترجي هذوما الاكثر شعبية في تونس، تعدي امهم ماتشواتهم، ما تجيش تعدي لي ام ماتش نتاعي في الخلال المخلي نقعد نلوج على امه، نوليش نتفرج على في les applications انا باش نلقى الماتش نتاعي. فوت فوت الموضوع برا، الله يبارك اللي شادها الوطنية المعاقه ولا ماهر الكنزاري والتشكيله المعاقه. صحة قديده، صحة صحة بابا، والله لما مش كان بونتم تاع قديده انا قعدنا فضيحه، الله يفضحكم. الماهر الكنزاري سايب امي يلعب تشكيله normale، تجي تلعب لي في ذري مازالوا ما يعرفوش يلعبوا في ماتش في الخلال المخلي في السخانه 80. يرحم امي يا سي بيبي جوارديولا. فهمالي انا حليلي 80 قناة HD، والوطنيه الاولى والوطنيه الثانية والوطنيه الرياضية والوطنيه الدراما والوطنيه السخطه، في بالي برنامج فيها وحدينا. حتى كي صبيت امها في 800 تلفزه، ممكن تقولي انت التلفزة normale هذه عندنا تلفزه بلازما ما الضوء مقصوص ومانيش حاب نحلها وتقعد تحرق في جرة امها. فكوا على امنا، خلي واحد يشد ام بلاصتو رايض. شريت ريسبتوريات، شريت سواقع، كل ما نجمتش هبطها انا الوطنية الرياضية نتاعكم والوطنيه HD والوطنيه السخطه، منين نخلقها لك انا يا اخي؟ ارحموا العباد، سيبوا امنا وعدي في الوطنيات المعروفين اللي الناس الكل تعرفها. راهي الوطنية المعاقه هذه والدولة المعاقه اللي شادينها، راني بالرسم باش نخرجوا من الملة. اللي شاد الوطنية راك بالرسمي مرضتنا، راك سيب امنا، سيب العباد تتفرج ولا سيبها الوطنية وبرا يمشي يشد داركم. من مرضى يا bro. اول جولة، مازلنا في اول جولة من البطوله، تمشي تقص الضوء وتنزل سخطه وتزيد يعدوا الماتش بتاع الافريقي اللي انا نستنى فيه عندي يجي شهر، نوليش نتبع في الدوري المصري هنا. هاتو نمشي نتبع ال ON Sport، عندي 30 قناة عندها ومحلولين في تونس، نمشي نتبع الدوري نتاعهم ونرايض على روحي، لا نقعد نذل في روحي للتلفزه المعاقه. الله لا يبارك لكم واحد واحد، الله لا يبارك للوطنيه، الله لا يبارك لها، الله لا يبارك لها لليوم لا غدوه، الله لا يبارك لها ولا يبارك اللي شاري مخلينهم يشروا الحقوق. 80 مليون بيعها تو تشريها نسمه ولا تشريها سخط على راسك ولا تعديها لي انت بال qualité المعاقه وبكل شيء معاق. سامحوني نكون هنا وصلنا لنهاية الفيديو. بالرسمي راني متغشش على الاخر، بالرسمي راهم باش يخرجونا من الملة الدولة اللي مانيش فاهم شادها الوطنية، وطنية تلزق العباد ما يخلوناش نعيشوا فيها. bye bye.